غاديش نكمل. سمحوا لي بزاف وحسنوا لي عوني، والله حسنوا لي عوني تاع الصح. ما لا غالب لا غالب لا غالب لا غالب. انا بعد من البارح اليوم ما حسيت روحي كاع غاية. même قلت لكم خدمتي نحطها في les groupes كاع ما كانش، à part هاد deux commandes جاوني تما ما c'est bon.